السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض البلح الرطب ده عجوة بطريقة سهلة جدا وبسيطة. عملت معاكم في فيديو قبل كده بس بطريقة مختلفة عن دي. أنا هعمله معاكم بطريقة تانية وانتوا اختاروا الطريقة اللي تناسبكم. هجيب كده البلح الرطب وهبدأ أقشره بالشكل ده واشيل النوى اللي جواه. أي نوع بلح رطب هينفع معاكم. هحطه في الحلة بالشكل ده كده واحطه كده على عين البوتاجاز وافضل اقلب فيه باستمرار كده لحد ما يسيح معايا حوالي 10 دقايق كده. حابين تاخدوه بعد 10 دقايق وتضربوه في الكبة علشان ينعم معاكوا هتضربوه، مش حابين وما عندكيش كبة هتسيبيه على النار كده وتفضلي تقلبي فيه باستمرار لحد ما يسيح معاكي بالشكل ده. بعد كده هضيف له معلقة كبيرة من السمنة البلدي كده، وههدي بقى النار، اخلي النار كده شمعة وكل شوية اديله كده تقليبة. يعني كل 3 دقايق كده بروح عطياله تقليبة علشان ما يشيطش معايا. اعمليه بقى كده وانت بتعملي اي حاجة في المطبخ علشان كل شوية تقلبي فيه كده، علشان انتي لو سبتيه وقت طويل بيعمل قعر من تحت كده وبيشيط. هفضل اقلب فيه بقى لحد ما ينشف معايا تماما. طبعا كل ما تقلبي هو لونه بيغير وبيغمق معانا من كتر التقليب كده، هو بيغمق معانا. انا هنا الكمية كانت كبيرة قوي في الحلة، ما كانتش واخدة راحتها وكانت هتاخد وقت كبير، فانا حطيتها على صينية كبيرة وفردتها كده، وبرضو ولحت لها كده عين البوتاجاز وكل شوية بديها تقليبة لحد ما وصلت معايا للمرحلة دي وبقت ناشفة خالص كده. فانتوا استخدموا بقى حاجة تكون واسعة كده علشان تنشف معاكوا بسرعة. هجيبها بقى واحفظها معايا كده في التلاجة. هجيب الاول العلبة دي واحط فيها كيس كده. هحط بقى كده العجوة جوه العلبة بالشكل ده كده واضغطها كويس جدا، وهدخلها التلاجة. هتقعد معايا من السنة للسنة ما يجرولهاش اي حاجة. تقدروا بقى تستخدموها في اي حاجة انتوا حابينها، مخبوزات بقى، معجنات. تسيحوها بقى الصبح للفطار كده بحتة سمنة وشوية سمسم وتفطروا بيها الصبح، بتبقى تحفة. بعد ما حطيتها في العلبة بضغط عليها كويس جدا كده بالشكل ده، وهقفل بقى عليها الكيس كويس جدا وادخلها التلاجة واغطي عليها كده بالغطا بتاع العلبة. عايزة اقول لكم هنا بقى بنعملها في السندوتشات في اللانش بوكس، بجد بتبقى تحفة. تفرديها كده في السندوتشات للولاد، بتبقى حلوة جدا ومغذية كده، وان شاء الله الولاد هيحبوها جدا. لحد هنا بقى انا خلصت الفيديو، يا رب اكون فدتكم باي حاجة. استنوني الفيديو الجاي، استنوني فيديوهات كتير حلوة، واسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.